التطبيق زي الفراخيط طبعا. أنا كيف عملتها؟ تدعمين براح وصلت هذا للفقير إذا كنت حقا لما شهد على تنتشر خان تقول لي أنتم شاهدين شيء طريقة لا أسمع له خبر الذي يقول لي خانا مصممين درتوشو إيه كان سيبخان وطخان دادا كل دادا دخولي خدمة داران وجرميلان وكابتانان قالوا جلوس كتير دلارة سوري حقا إيه جانزير كمان نمور دلال تراكياتي خشيتين نجيتا شفاتيو بيتيو خريجا نوريا بزتلاتي في جماعتي إيه كل طريقة أنا تعالوا بس يوم كل ما تيجي التطبيق زي الفراخيط طبعا. خلي الفقيه ويا كلام ويا خلي الفقيه كلام لي إرشاد هو إرشاد كيسون مطلب من الجيوب هو إيه كلام داسي لي جماعة الكريم مكنا تابعين الجانزين ما نكنا أوز لجيب فيديو شفاتي خرجين سيرونو كي تاكي باتا خان بلدي خكنا كان مبارك شهري وهذا مبارك ويقول كان أي منافقة كفر أمسا كتاريك dan rezalo tadi sado tak nak kau ni jangan kali sebab pada pertandingan kita ada tak ada itu maksud kedi oh tak sebab ابن غلام يا ديجي كابتنيا ذلك الخاطر ليش خاطر اي خدمة الجيران ده غلامان خاطر نبري بركنا كابتن في استاد حركات تزورنا بركتي استاسو لحركاته او ده بركاته هذا سمع تمارين دي زهلا تيجي وتل حين اللي بستاخذ هذا الريتو بس هذه تاخذ صباله دي كل خور مولى سجوا وبدري تسبانه خبر يا سبا كابتن سيد من خبرك كوا لأن السركار انجريز برتي قبضه بردي من بحر زور غابر سبحان بدون وتنفيذي خور الأوطان سوق المزور زبردستين يقول لي كانوا ليه أو تاسو اللي خلق سبحان مقتول الولاني مقتول الولاني زاد بك يا أخي فأمره الكثير زمان أصار الله يا مصطفى الإنسان خبر به سبحان الله وين يا أخوان الاستعداد للشتاء ما ترى شديد ولنا يا ليك خبر كلمة ليه دي كابتن للسلام كبر من كبر شكرا لكم ذكر وصلنا معه جيداتنا دولتنا كل وربي وبني كفل سلوه تيجي مرة كفن هو تنشف كذي
ومن مسلطات السوري في الزمان الخليل الطارية كما بعضنا بتصدرين كسر الزمان